السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، نتمنى يلقاكم الفيديو في أحسن الأحوال. ندوك لأنه في الصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كنتمنى الفيديو كيف قلت لكم نلقاكم يعني بخير وعلى خير. وهنا كدير واحد الخريجة هكايا. وقلت نشاركها معاكم. هنا وريتكم الجلابة حقاش الأكثرية كيقول لك لبسي جلابات زوينين. وليت تشاركيهم معنا. أنا يعني واخا التليفون في الزوم راه ماشي مشكل، ما رديتش البال. المهم الجلابة هي هذيك خيط، ومدير لها الطلاقية كاملة في صالة مخزنية، ومن الفوق دايرها جبلية يعني من جهة الكتاف. وهنا دايرة هاد المرمى هكا، اللون لورانج، ومدخلة فيه هكا الكحل والديكراديات ديالو، ولتحت دايرة الثلاثية بالعقيق. وهنا خرجنا هكايا. مشينا للسلا. انا كتعجبني هاد المدينه بزاف، رائعه، عندك الرباط وسلا وقنيطره. كيعجبوني هاد المدن، كيعجبني النقا ديالهم، التاويل ديالهم يعني في الطريق. احترام قانون السير بزاف بزاف. وكيف ما قلت لكم يعني حتى الارض ديالهم نقيه. الصراحه يعني مدينه زوينه ما كانش نسكن فيها. وهنا مشينا شويه هكا حدا البحر ديال سلا، وقلنا نتغداو تماك. كاين الحوت، عندهم الحوت زوين جديد. يعني كتكوني واقفه كطلبي هكايا الماكله، كتشوفي ان الصندوق يلاه تحط ديال الحوت وباقي هكا، والله الا باقي حي. يعني كتحسي بيه بحال باقي حي. زوين بزاف. وقلت كنشاركو معاكم، مي كانت الدنيا عامره. يعني فاش غادي ندخل نتغداو، الدنيا عامره، ما لقيتش كيفاش غندير نصور لكم. هنايا بنهار الحد، ولكن راه واحد الجو زوين هنايا، لاكو دايرين فيه الالعاب وهكا الدراري. وهنا نزلنا، ملي تغدينا نزلنا حدا البحر. عرفتي واحد الجو زوين، واحد الصوص ديال البحر زوين، واحد الريحه زوينه. وليداتي هبطوا هكا يتصوروا، وانا بقيت هكا جالسه حدا البحر. انا كنكذبش عليكم، كنرتاح لهاد الجو بزاف ديال البحر، اكثر جو هنا كنرتاح فيه. انا كنعبر لكم ولكن الصوت ما خدامش. ما نكذبش عليكم، زوين بزاف. يعني احسن حاجه عندي انا هي نخرجوا هكايا للبحر. ايوا صافي، ملي كملنا هكا الخريجه جينا طرقنا مدينه الرباط. كنوري لولادي هكا المعالم التاريخيه ديالنا، باش هكا كتبقى ليهم في الدين ديالهم، يكون شي انشاء او شي حاجه ياخذوا فكره ان هاد المعلمه فين كاينه وكيفاش تاسس. يعني غير حاولوا ديروا مع وليداتكم هكا اي بلاصه دزتو منها، يعني توريو التاريخ ديالنا، المعالم ديالنا، باش يعرفوهم وتكون عندهم فكره. هنا كيف قلت لكم شدينا الطريق هكا، رجعنا غنرجعوا لكازا. كيف قلت لكم جو زوين بزاف، واحد النظام كاين ديال الحركه ديال السير، يعني احترام الراجل، ما كاينش زعما شي حاجه ماشي هي هذيك. هنا كنوريكم يعني الشوارع كيفاش نقيه. يعني تحيه من هنا الناس اللي ساكنين في الرباط وسلا. ايوا كنتمنوا حتى حنا هكا يكون عندنا هذا النظام. مع الأكثرية منكذبش عليكم، عندنا مشكلة ديال السيركلاسيو هكايا هنا في كازا، مشكلة كبيرة. يعني شي بلاصة غادي 10 دقايق يعني باش توصل لها، يعني كتحتاج أنك دير ثلث ساعة أولا أكثر. أنا كنهضر معكم هنا والصوت ماشي، الأكثرية دابا مع هاد الجو راه مريض. ايوا الله شافينا، يعني مرة هكايا البرد، مرة الصهد، بحال 3 الفصول كاينين في النهار. هنا طرقت الدار، اختي هنايا دارت لينا واحد بوشيار مخمر كيجي زوين بزاف، وقلت نشاركو معاكم. هنا دارت كيلو ديال الفورص ونص كيلو ديال القمح سبيسيال، وشويه ديال الملح، معلقه ديال الخميره، معلقه ديال العسل. كنتمنى انني ما نسيت حتى شي حاجه لهادشي اللي دارت. وغدير الماء شويه دافي وغادي تبدا تعجن فيه. معلقه ديال الزيت. اختي هنا تبارك الله ما نقولش لكم، يعني الشهوات اللي كتخرج من يديها الله يعطيها الصحه. وهنا كيف قلت لكم غتبدا تخلط فيه، يعني غادي تعجن. انا سبت معكم مراحل باش ديرو، راه كيجي زوين بزاف وخفيف. هو على الشكل ديال البطبوط، ولكن كيكون يعني هكا مطلوق بزاف. وهنا غتبدا تعجن فيه، غنوريكم الطريقه كامله. يعني كتخلطوه هكا،
صافي ملي كتبدا تدلك فيه وهي كتزيد الماء وكتبقى طلقو. هنا كيف ما كتشوفوا كتزيد الماء وكتبدا تدلك مزيان، لحقاش هو كيبغي الدليك. الا عندكم العجانه ديروا في العجانه، هي واخا العجانه ما كتخدمش بها بزاف، عادي تخدم بيدها. كيف ما كتشوفوا يعني راها كدلك وكتزيد الماء في نفس الوقت. كتبقى مستمره هكايا حتى كتكمل. انا ما بغيتش يعني نوريكم نيشان يعني النتيجه ديالو، بغيتكم تشوفوا الطريقه ديال الدليك. انا زعما راه شاده التليفون كنصور هو كيتزعزع في يدي، ما رديتش ليه البال. الطريقه راها واضحه يعني قدامكم، غير ديروا راه من هكا ملي تصايبوه هذا غيولي مدمن عندكم. انا فين ما كنمشي كنقول لها صايبيه ليا. وهنا غادي تكمل الدليك. هي خاص تكون العجينه ديالو بحال ديال الشفنج يعني مطلوقه مزيان، غير ما كنطرقوهاش من الاول يعني باش يتسدلك لينا. كنبداو نعجنو فيه بحال الخبز ومن بعد كنزيدو الماء وكندلكو، كنزيدو الماء وكندلكو. هو بصح فيه تماره شويه ولكن راه كيجي لذيذ بزاف. يعني استعملوا العجانه الا كانت عندكم كتساعدكم هكايا وكيجي حتى هو مزيان. انا كنقول لها هزي باش يشوفوا العجينه، وقالت لي راه غادي نزيدها الماء مازال. يعني كيف ما كتشوفوا راه هاكا تبات معكم مرحله بمرحله باش تشوفوا مزيان، يعني ما نقص حتى شي حاجه باش ديروه يصدق لكم الاستعمال الاول. هنا ملي غتكمل الماء كامل يعني اللي هكا زادتو، هنا كنوريكم يعني راه كتدخل الماء راه كيدخل ليه بسهوله. كنعرفوا الدقيق مع الماء، خصوصا الا كانت العجينه مدلوكه دغيا كيدخل فيها الماء. هي تبارك الله عندها مع هكايا هاد يعني شي حاجه ديال الماكله زوينه، ماكله كتجي بنينه وشيوات زوينين. راه ولا هكا فين ما دير شي حاجه يعني نشاركها معاكم. ايوا كيف ما كتشوفوا هذا هو القوام ديال العجينه، يعني كيفاش الطلاق ديالها كيكون. غتاخد هنايا واحد الاناء يعني بانيو سوبيرا اي حاجه، غدير فيها واحد شويه ديال الماء هانتوما كيف ما غتشوفوا، وغديها هكا عليها باش ملي تحط العجينه ما تلصقش ليها من التحت. غادي تهز العجينه وغديرها في هذاك الاناء. يعني شوفوا العجينه كيفاش دايره مني مدلوكه. من بعد غادي تغطيها يعني بالبلاستيك غذائي، وغتخليها تخمر حتى يتضاعف الحجم ديالها حتى كيتبان لكم انها تنفخت بزاف. يعني بحال هذا الشكل هكا. غادي تحيد ليها البلاستيكه، وهنا راه دايره المقله انها تسخن. الحاجه الوحيده اللي الفرق ما بين هاد العجينه اللي كتكون مطلوقه والعجينه الاخرى يعني ما كنفرغوش ليها الهواء، كنخليوها هكا كيف ما هي وكنبداو خدامين بها. يمكن لكم تاخذوا بابي كويسون يعني الورق ديال الزبده
وديروا فيه هاد العمليه اللي غدير هي دابا باش تجيكم حتى هي ساهله، يعني تقرصوا في هذاك الورق وكتهزوه وكتحطوه في المقله. انا نشارك معكم هاد الطريقه ملي غنديرو انا باش تشوفوا كيفاش. هنا هي كتخدموا غير بيديها، خدات زليفه هكا فيها شويه ديال الزيت كيف ما كتشوفوا ها هي بدات هنا كتخدموا. ويمكن لكم يعني عاوتاني غير تقرصوه نيشان في المقله، تكون المقله ما كتلصقش، وكتجدوه تجمعوه بيديكم وديروه في المقله وكديروا هاد الطريقه هذه. يعني ملي غتهزوه هنايا كيف ما كتشوفوا غديروا في المقله، كتزيد تقادو هكا بيديها. هنا ما كتقربش ليه حتى كيوليو واحد بحال نبيلات هكا صغار. هنا التليفون ما وضحهمش ولكن نتوما غتشوفوا، يعني غادي يتنبل لكم الخبز من الفوق، غيولي واحد الفقاعات فيه. عاد قلبوها على وجهها وتخليوها غليظه هكا، يعني ماشي ترقوها، راها كتجي مفشفشه ما كتجيش معجنه. هنا الاخرى كطيب وهي كتوجد في الثانيه. انا كنقول لها ديري ورق الزبده، هي كتقول لي لا انا مولفه نخدمو بحال هكايا. هنا ملي وجداتها غادي تقلب كيف ما عيبه لكم واحد شويه، يعني الفقاعات التليفون ما بينهمش مزيان. غادي تقلبها في البلاصه كيف ما شفتوا. هذاك العسل كيعاونها انها تحمر كامله، يعني يجي لون ماشي جنب هكايا جنب ما محمرش وجنب محمر. ومن التعبير كيخوني مره غير قبلوا عليا. هنا غادي نوريكم كيفاش كتجي مفشفشه، يعني كتحطي صبعك كتنزل. غادي تلوح الثانيه هكا. انا كنقول لها راه ما مقاداش، كتقول لي سوقتي فرزتيني راه قاده في المقله. المهم هي انها تجي دايره. عرفتي كون خليت الصوت وسمعتو هنا غتموتوا بالضحك. برزات ديال بصح هي من النوع اللي يدخل الكوزينه خاص حتى واحد ما يدخل معاها. نفس الطريقه، يعني غير كتبدا تنبل هكا شويه كتقلبها. غادي تصابر نفس الطريقه، يعني حتى غادي تكملهم كاملين. يعني الطريقه راها ساهله وصدقوني انكم لا جربتوه ما تندموش عليه، راه كيجي زوين بزاف. غير انا المره غنجربو وغنديرو معاكم بورق الزبده باش هكا تشوفوا، يعني اللي ما يقدرش يتحكم في العجينه هذيك الطريقه ساهله بزاف. والاكثريه ولا كيديرها دابا، يعني واخا تكون شي وحده محترفه كديرها انك كتبقى محافظه على داك الشكل اللي داير، يعني واخا يكون غير هكا الملاوي يعني كديريهم فيها. هنا غادي تحيدها وغادي دير يعني واحده اخرى حتى غادي تكملهم كيف قلت لكم كاملين. البانيو كيف ما شفتوا يعني باقي داك البرد يعني في العجينه ما كتخوش، هو اللي كيساعدها باش كتجي هكا خاويه من الوسط. واخا كتخلي العجينه غليظه ما كتجيش معجنه، كتجي طيبه كامله. هنا من بعد ما كملاتو شوفوا يعني كيفاش كيجي هذاك الفينو، كيعطي واحد الصفريه زوينه وكيجي خفيف. هنا قاداتو وكنوريكم يعني شحال كيجي خفيف وزوين. هنا كنوريكم يعني كنجمع معكم تشوفوا شحال خفيفه. وهكا كيف قلت لكم غديروا ما غاديش تندموا. كنحيروا حنايا في شي حاجه ديال الكسكروط ضروري، كنبغيو فكره جديده. وهنا وصلت معكم لنهايه ديال الفيديو. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم. شتي اختي كندير لك التنويع، انا خرجتك شويه درت معك وصفه واش شفتي البحر. المهم كنتمنى الفيديو كيف قلت لكم يكون عجبكم. الا كنتي اول مره كتفرجي فيا ما تنسينيش من الاشتراك، يعني الضغط على زر الجرس باش يوصلك اي جديد. وما تنسينيش من واحد البصيمه اللي هكايا كتحفزني انني ندير لكم فيديوهات جداد. ومع فيديو جاي ان شاء الله.